اسمي كريم إبراهيم، بشتغل في تكوين لتنمية المجتمعات المتكاملة. احنا النهارده في مدينة إسنا بمحافظة الأقصر في جنوب مصر. ومدينة إسنا مدينة تاريخية مهمة في مصر، لأنها تبدأ من تاريخها بيبدأ من العصر المصري القديم، لأنها كانت أحد عواصم الأقاليم في تلك الفترة. مدينة إسنا فضلت مدينة مزدهرة من العصر المصري القديم مرورا بالعصر اليوناني الروماني، اللي اتبنى فيه أحد أهم معالم المدينة وأحد عناصر الجذب فيها هو معبد الإله خنوم، اللي بيقع في وسط المدينة بالظبط، واللي أنشئ تكريسا للإله خنوم اللي هو أحد آلهة مصر القديمة. وفضلت المدينة مزدهرة من الوقت ده لحتى يومنا هذا، وكانت في الفترة القديمة دي بتعتمد على عاملين أساسيين. العامل الأول هو التجارة، لأن هي كانت على أحد طرق التجارة الهامة اللي بتوصل مصر بأفريقيا وخاصة شرق أفريقيا ووسط أفريقيا. ثانيا الزراعة، لأن هي أحد العناصر المزدهرة لاقتصاد المدينة دي. المدينة فضلت مدينة مهمة في العصر الإسلامي. لو تشوف ورايا في المأذنة العمرية دي، مأذنة بنيت في العصر الفاطمي، يمكن عصر عمرها يوصل إلى حوالي 1000 سنة، وهي أحد 5 مآذن أنشئت في هذا العصر، ومأذنة تعتبر نادرة على مستوى الصعيد، وشاهد على أهمية إسنا في الفترة دي. المدينة كمان ازدهرت في العصر الإسلامي من خلال التجارة اللي فضلت مستمرة يمكن لغاية القرن ال18 وال19، وعشان كده بنلاقي في المدينة بيوت كتير جدا بترجع لعائلات غنية استقرت في المدينة هنا، لأن المدينة أصبحت مديرية أو منطقة مهمة جدا بالنسبة للإقليم اللي هي فيه، حتى يمكن أهم من مدينة الأقصر إلى عصر قريب جدا. بنلاقي وكالات تجارية بترجع للقرن ال17 والقرن ال18، بنلاقي أسواق بترجع للقرن ال19، لأن هي كانت بتمثل الحياة التجارية للمدينة دي. كل العناصر دي عناصر بتميز مدينة إسنا، يمكن مش موجودة في مدن أخرى. التميز ده امتد كمان للقرن العشرين لما أنشئ قناطر إسنا في بداية القرن العشرين، ودي أحد أهم المنشآت لتنظيم الري على مسار مجرى النيل. والقناطر دي كانت أحد المنشآت المهمة في إسنا، ويمكن ساعدت بصورة ما في ازدهار السياحة في المدينة، لسبب ان عند ظهور المراكب السياحيه والسياحه ما بين الاقصر واسوان، كانت السفن بتضطر ان هي تقف لمده طويله عشان تعبر من القناطر اللي انشئت في بدايه القرن العشرين. فده ادى لازدهار السياحه في المدينه، لان كان السياح بينزلوا بيزوروا المدينه في الوقت ده، وبيقدروا ان هم يعني يطلعوا على المعالم المختلفه بتاعتها. في التسعينات القرن العشرين أنشئت قناطر جديدة سمحت أن السفن تعدي بصورة سريعة من القناطر، فأصبح عدد السفن اللي بيقف في المدينة أقل بكتير، فبالتالي قل عدد السياح، وابتدى يحصل نوع من التدهور الاقتصادي، بالذات لمنطقة قلب المدينة التاريخية اللي هي فيها المعبد والحاجات المحيطة بيه. ده في الحقيقة يعني لما نيجي نوصف مدينة إسنا نقدر نبص عليها تعتبر مدينة تاريخية متكاملة، لأن هي مكان بتجتمع فيه يمكن كل حضارات مصر. فيها العصر المصري القديم، فيها العصر اليوناني الروماني، فيها العصر القبطي، العصر الإسلامي والعصر الحديث مجتمعين مع بعض في مكان واحد. يمكن ده شيء يندر جدا حتى كمان على مستوى الصعيد، لأن احنا بنلاقي فيه مناطق فيها معابد، بس نادرا لما بنلاقي مدينة تاريخية فيها كل هذه العناصر. المدينة للأسف يعني عانت من تدهور لفترة طويلة، نتيجة أن خروج السكان من وسط المدينة، نتيجة قلة السياحة، ضعف الاقتصاد اللي موجود. ولكن دي كلها احنا عوامل بنحاول ان احنا نتغلب عليها من خلال ان احنا نعيد وضع مدينة إسنا على الخريطة السياحية مرة تانية، وازاي ان احنا نحاول يعني نعرض سواء للمصريين، زوار المصريين او زوار من دول تانية، زي مدينة زي إسنا دي مدينة مميزة جدا يقدروا يستمتعوا فيها ويقضوا فيها وقت جيد.
ابتدينا تكوين، اشتغلت مع الحكومة المصرية في ممثلة في صندوق تطوير العشوائيات في تطوير مقترح لتطوير مدينة إسنا على الجزء التاريخي اللي فيها. المدينة كانت عندها يعني حالة شديدة من التدهور، من المباني معظمها في حالة متدهورة، محتاجة ترميم، محتاجة ان احنا نطور المكان، نبتدي نرجع الاستثمارات تاني فيه، لان هو كان بقاله فترة طويلة بيعاني من التدهور الشديد. اشتغلنا مع محافظة الأقصر واشتغلنا مع صندوق تطوير العشوائيات على تطوير المقترح ده، وتوقف المقترح لفترة. في سنة 2016 نجحنا نحصل على تمويل في مشروع مشترك ما بين الوكالة الأمريكية للتنمية الدولية ومحافظة الأقصر ووزارة الآثار في ذلك الوقت ووزارة السياحة ووزارة التعاون الدولي، إن احنا نعيد تأهيل بعض المناطق اللي موجودة في قلب مدينة إسنا. المشروع ابتدى 2016 ان هو يرمم مجموعه من المباني المهمه، زي حاجه اسمها وكاله الجداوي من القرن ال 18، وكاله تجاريه كانت هامه، ان هو يتعامل على ترميم مجموعه من البيوت زي البيت اللي ورانا ده مثلا على سبيل المثال هنا. يتعامل مع تطوير اسواق. السلام عليكم، ايه الاخبار؟ ازيك يا حاج؟ ان هو يطور بعض المباني اللي في المنطقه، اشتغل على اداره المكان نفسه، ان هو يبتدي يشتغل مع الاهالي. هنبص هنا على ازاي ان احنا نعيد صياغه صوره إسنا نفسها وتتحول لمكان يقدر الناس يجوا يزوروه، ان هم يستمتعوا بوقتهم فيه. جزء من الشغل كان ان احنا نرمم مجموعه من البيوت اللي موجوده في المنطقه وهي مملوكه لاهالي المنطقه، وازاي احنا نحافظ على التراث بتاع المدينه نفسها. والفكره ان هو ازاي نشتغل على تطوير المنطقه الاثريه نفسها كمباني اثريه او مباني مهمه ذات قيمه، نشتغل على الاداره بتاعتها ازاي ان هي تدار بصوره جيده بحيث ان هي ما تتدهورش بعد ما تستكمل، وازاي ان احنا نعيد صياغه صوره المدينه تاني من مجرد فكره ان هو معبد الناس بتزوره الى ان هي مدينه فيها طبقات كتير من التاريخ وفيها ثقافه عميقه جدا وفيها يعني تراث مهم سواء مادي او معنوي. واخيرا ان احنا نشتغل على تطوير الحرف والتنميه الاقتصاديه بتاعه المكان. جزء التنميه الاقتصاديه مهم لان هو اللي بيساعد بصوره كبيره جدا على تقليل نسب الفقر في المدينه، وان احنا ازاي نقدر نشتغل مع بعض على رفع مستوى المعيشه بتاع السكان نفسه. وبالتالي الاسواق احد الحاجات اللي مهمه جدا في ان احنا نتعامل مع هذا الجانب. من احد الحاجات اللي اشتغلنا عليها تطوير سوق مهم اسمه سوق الإثرية، وده سوق موجود زيه في معظم مدن الصعيد، بيبقى شارع مغطى مليان محلات على الجنبين، وده يعتبر المكان التجاري لاهل المدينه. تركز التراث بنوع شقيه، سواء مادي زي المباني والعماره اللي موجوده هنا، او معنوي زي الحرف اللي موجوده زي حرف النجاره المميزه جدا بها المدينه، حرف النسيج، حرف عصر الزيوت، كلها دي حرف كانت متأصلة في المدينة هنا، وتراث مهم جدا للعائلات اللي موجودة بيخليها مكان متنوع جدا ثقافيا، وممكن يبقى يعاد وضعه تاني على الخريطة السياحية سواء للمصريين أو للأجانب إن هم يزوروه.